حنا دابا حنا عملنا واحد vlog صغير مع الاخ ياسين، انا عطيتهم ليه، ها انتم خديتوا واحد المعلومه، عرفتوا بانكم شنو غادي ديروا، شنو هما المراحل اللي غادي تمشيو عليها، سواء انت غادي تبيع سواء انت غادي تشري. السلام عليكم ورحمة الله، متتبعين صفحة مصعب vlog، مالك الببغاوات، تبارك الله عليك اخي مصعب، شكرا بزاف. مرحبا اخي نتمنى ياسين. لك مسيرة موفقة في الولاعة ديالك ان شاء الله. مرحبا، الله يعزك. وكنتمنى لك يا ربي تطول معنا ان شاء الله، وشكرا بزاف، كنستافدوا معك في القناة ديالك من الناحية ديال الببغاوات. هذا يعني واجب اخي ياسين. الا قلتي مالك الببغاوات فمالك الله يعزك الببغاوات. واحتراماتي، الله يجازيك. وشكرا على pièce اللي بعتي لي اخي مصعب، يعني pièce في المستوى ان شاء الله. انا الاخوان، اسمح لي اخي ياسين، انا الاخوان الطريقة اللي عملت بها، اللي قلت لكم انا الطريقة اللي يعني تقدر تمشيو عليها. بالنسبة كاين بعض الاخوان كيبغيو يبيعوا كوبله عندها الاولاد، عمرك تخشي الذكر والنتوه في العش واحد، يعني عمرك يعني 90% تقدر تلقى الولاد مقتولين، لان الذكر غادي تستريسا وكيبقى يعض ضعيف، اي حاجة لقاها يقدر يبقى يعضها. ولاد الذكر الاخوان ديالنا ها هو في الصنيديقه ديالته بوحدو، ها l'ADN ديالهم بجوج. انا اخي ياسين. بسم الله، شكرا. الاخوان ديالنا، الصنيديقه ها هي، اخوان ديالنا الصندوقه ها هي، سديت البلاصة ديال التلقيب، بلاصة ديال التقبه اللي كتدخل منها النتوه هي هذه، وهنايا عندها التنفيسه، يعني ما كاينش مشكل، فريخات يلاه توكلوا. دابا الاخ ياسين والاخوان ديالنا كيتابعونا ان شاء الله على قناة مصعب Vlog King Parrot. ها هو الذكر الاخوان ديالنا، هذا هو الذكر اللي فيه اللي هو porteur. كيف ما كتشوفوا الاخوان ديالنا عنده واحد شوية الصفوريه، راه الا بغيت نحل لكم الجناح ديالو عنده واحد شوية الصفوريه في الريش ديالو، هذا كيعني على انه ماشي عادي، يعني green cheek راه ماشي عادي، فيه شي حاجة، يعني green cheek ما كيكونش بهذا ال couleur هذا نهائيا، ما كيكونش فيه الصفر نهائيا. السلام عليكم الاخوان ديالنا، تحية لكم كاملين، تحية لجميع المتابعين ديالنا ان شاء الله داخل الوطن وخارج الوطن. اخوان ديالنا اليوم لقيتوني غادي نبيع واحد ال couple ديال المولينا، الاخ ديالنا ياسين ما عنده جوج وليدات، couple، green cheek كيف ما تشوفوا معايا في الفيديو ال couple كيفاش عامله، ولكن كتعطي وليدات ديال الاناناس، كتعطي داكشي مخلط، ولكن الاغلبية كتعطي الوليدات ديال الاناناس. كانوا عندها شي 6 ولا 5 ديال، شي 6 ولا 5 ديال البيضات اللي تبتنا على الشهادة. وحده لقيتها فاسدة وجوج ماتوا في البيضة، واحد تاخر باش يخرج، يعني كنت فتحت ليه البيضة ولكن ما زادش خرج، مازال واحد مات في البيضة عفوا، وعاشوا جوج. اللي عاش واحد غالبا طالع green cheek، واحد مية في المية طالع اناناس لان العين ديالو حمراء. الاخوان ديالنا دابا لقيتوني غادي نهزهم ونصيفطهم. ما تقول لي كيفاش غادي ياخذ داك ال couple ان شاء الله، وكيفاش غادي توكل ليه الاولاد وهذه. المهم الاخوان ديالنا انا غنوريكم شنو غادي ندير، الطريقة اللي غادي نستعمل، يعني الشروط اللي غادي نمشيو عليها اللي يقدر يمشي عليها اي واحد. والكوبله كتكمل التوكيل ديال الوليدات ديالها عند مولع واحد اخر، وباش العام ما يمشيلوش zéro باش تخدم ان شاء الله، باش تعطيه وليدات اخرين ان شاء الله. يعني نحاولوا الكوبله باش غادي نخليوها تولف، الوكر جديد غنخليوها تولف بالوليدات ديالها. ولكن الا شدينا كوبله مثلا وصيفطناها بالبيض، يعني يكون على يقين غادي تطلع تنوض على البيض ديالها، لان البيض شوية صعيب، الوليدات من الاحسن. المهم الاخوان ديالنا احنا غادي نبداو على بركة الله، توفيق للجميع على بركة الله. هذا الذكر كنطلع عليه نتوما. اخوان ديالنا ديك الكوبله اللي كنت قلت لكم صيفط الاخ ديالنا ياسين، تلاقيتو ان شاء الله، وان شاء الله نتمنى انه تيسر له فيها والله يسخر لك فيها اخي ياسين. والاخوان ديالنا اخي ياسين راه مولوع، ماشي يلاه مبتدئ، راه انسان مولوع، ويخلي لكم السمية ديال ال page ديالو، اللي بغى يتولع معاه واللي بغى شي حاجة، اللي بغى شي استشاره كذلك. الكلمة الاخ ياسين. السلام عليكم ورحمة الله، متتبعين صفحة مصعب vlog، مالك الببغاوات، تبارك الله عليك اخي مصعب، شكرا بزاف. مرحبا اخي كنتمنى ياسين. لك مسيره موفقة في الولاعه ديالك ان شاء الله. مرحبا، الله يعزك. وكنتمنى لك يا ربي تطول معنا ان شاء الله، وشكرا بزاف، كنستافدوا معك في القناة ديالك من الناحية ديال الببغاوات. هذا يعني واجب اخي ياسر. الا قلتي مالك الببغاوات فمالك الله يعزك الببغاوات. واحتراماتي، الله يجازيك. وشكرا على ال pièce اللي بعتي لي اخي مصعب، يعني ال pièce في المستوى ان شاء الله. انا الاخوان، اسمح لي اخي ياسين، انا الاخوان الطريقة اللي عملت بها، اللي قلت لكم انا الطريقة اللي يعني تقدروا تمشيو عليها. بالنسبة كاين بعض الاخوان كيبغيو يبيعوا كوبله عندها الاولاد، عمرك تخشي الذكر والنتوه في العش واحد، يعني عمرك يعني 90% تقدر تلقى الولاد مقتولين، لان الذكر غادي تستريسا وكيبقى يعض ضعيف، اي حاجة لقاها يقدر يبقى يعضها ولاد. الذكر الاخوان ديالنا ها هو في الصنيديقه ديالته بوحدو، ها l'ADN ديالهم بجوج. انا اخي ياسين. بسم الله، شكرا. الاخوان ديالنا، الصنيديقه ها هي، اخوان ديالنا الصندوقه ها هي، سديت البلاصة ديال التلقيب، بلاصة ديال التقبه اللي كتدخل منها النتوه هي هذه، وهنايا عندها التنفيسه، يعني ما كاينش مشكل، فريخات يلاه توكلوا. دابا الاخ ياسين والاخوان ديالنا كيتابعونا ان شاء الله على قناة مصعب فلوق King Parrot. الاخوان ديالنا بلي كتاخذ الكوبله غتحاول دير واحد البلاصة، تحاول تغطي القفز، فهمتيني اخي ياسين؟ كتغطي القفز بواحد يعني كما كنقولوا حنا صابانه ولا ليزار ولا شي خرقه رقيقه، كنغطيوها، كنحطوا الصندوقه وكنحطوا الذكر هو الاولاني، وكنحطوا الصندوقه. ملي كنحطوا الصندوقه كنفتحوا لها هذا وكنرجعوا له، وكنخليو هذاك العشية، هذيك داك العشية كتبقى تادابطا الراسه، كتوكل الولاد ديالها الراسه عادي. علاش انا قلت لكم كتغطيوها الاخوان ديالنا؟ باش النظر ديالها ما يتشتتش وباش ما تستريساش على داكشي اللي داير بها، لان هي كانت في بلاصة وغادي تولي في بلاصة واحدة اخرى. لذلك حنايا غادي نخليوها توكر بالزربه في ديك la cage، غضرب 3 ايام غنحيدو داك الصابانه ولا داك الزيف ولا داك ليزار غنحيدوه، وداك الساعة ال couple غادي تولي بخير وعلى خير ان شاء الله. اخ ياسين يعني غادي يحيدهم من العش باش غادي يوكلهم من راسو، وانا قلت له خليها يعني الصالح ليه، توكل الاولاد في العش. علاش؟ بلي غادي يحيد ليها الاولاد وهي الا كملات واحد التوكيل ديال 5 ايام ولا 6 ايام حتى ل 10 ايام في العش ديالها، بلي غادي يحيد ليها الاولاد غادي ترجع تبيض. اما الا حطي ليها الصندوقه وحيد ليها الاولاد دابا نيت ما غاديش تقدر ترجع تبيض، تقدر ترجع تبيض حتى العام الجاي. يعني نتوا خصها توكر، يعني غادي تقدر تدخل له بحال نقولوا بحال اللي كتستريسا واحد شوية، يعني ما غاديش خصها توكر، خصها 3 شهور. ما تجي تدخل 3 شهور، حنا دخلنا في الصيف، دخلنا في البداله، يعني غتخدم له حتى العام. حنا بغيناه يربح ولده اخرى، بغيناه يربح ولده وحده اخرى. وهذه couple الاخوان ديالنا خي ياسين راه عطاتني 3 د الولدات العام اللي فات، وجوج ولدات الخاره ما عطاتنيش ال green cheek، عطاتني غير السينامو والاناناس، السينامو والاناناس اللهم بارك. ودابا راه عندها كانت دارت 6 ديال البيضات، واحد البيضة كانت خاوية، ولان هي زربات عليا كوبله، يعني ما كنتش طالقاها في ال volière، زربات عليا باش عملت الانتاج ديالها. حتى جيت لقيت البيض، يعني normal كنعطيها واحد الفيتامينات وكنعاونها. كاين بزاف ديال ال produits اللي كيعاون الطيور على الخدمة. نتوا يعني خدامه بال garantie وكنت وكلت على يدي ان شاء الله. اخوان ديالنا بالتوفيق للجميع، التوفيق لك اخي ياسين وما نعطلكش كذلك. واي واحد يعني بادي في هذه الولاعه الله يوفق ليه. اخي ياسين يعني حنا كنا كنهضروا يعني كنتهاودوا مرة مرة، ولكن اول مرة كتاب لي نتلاقى معاه الصراحة، واخا في المدينة ديالي في طنجه اول مرة كتاب لي نتلاقى معاه. شحال هذه مده طويلة اخي مصعب. مرحبا اخي ياسين. يعني يلاه كنت باقي كتصور واقيلا بالنوكيا ولا ايام الاولانية القدامى، قدام محاربين القدام. يعني فما علاش دابا انت ما تلونصاش بزاف، احسن بزاف د بنادم صراحة. وخي ياسين، خي ياسين كنتي صراحة الله قلتي كتخبى علينا داك الشيء ديالك، ولكن دابا كنتمناوك ان داك الشيء المعلومات ديالك ولا داك الشيء اللي انت خدام به اخي مصعب طلقوا لنا اخي في ال social media. خي ياسين واحد القضية، شتي الا جبرتي الدعم بزايد حتى انت كتعطي كل شيء ديالك، بلي ما كتجبرش واحد الحاجة عندها واحد الدعم كبير كتبقى تلونسي بحال كنقولوا عي الواجهة. يعني الصراحة انا كنصارحكم، يعني عجباتو ما عجباتوش يتقبل ما تقبلش شغل. يعني الاخوة اللي بغا يقول لكم مصعب ان الدراري يساعدوا الاخوة اللي عندهم les pages بال partage وبال j'aime، وحاول ما امكن الاخ ديالي انك تكمل الفيديو من الاول حتى الاخر. هادشي هذا خي ياسين الناس اللي باقا ما عارفاش هادشي هذا، déjà كنعملوا فيديوهات شحال من واحد كتجيبها كتعمل فيديوهات، اغلبية الاخوان كيعرفين شنو كاين. كتعمل فيديو راه كيكون معاك perroquet جوج ثلاثة، شحال من واحد يعني انسان عنده واحد العقلية كيقول لك لا انا غيربح مورايا وغيدي مورايا الفلوس. راه الا جيتي تحسب واحد العملية حسابيه، راه انا عامل لك فيديو فيديو. فيديو كنعمل لك الا جيتي تعمل عملية حسابيه تلقاني كنعمل لك فيديو 30,000 درهم، 40,000 درهم. طبيعة الحال. يعني شكون اللي خاسر؟ راه انت اللي خاسر ماشي انا. هتجي انت اللي غتخسر. يعني واحد المعلومة اللي تحطات، لان باش راه كنت قلتها وعاودت قلتها، قلت لكم الاخوان ديالنا راه كندير فيديوهات ولكن كنزل كودات في وسط الفيديوهات، شفتيهم الله يعاونك، ما شفتيهمش الله يعاونك. يعني انت اللي خاسر، راه ماشي انا اللي خاسر. انا المسيرة ديالي ماشي فيها. وكاين بعض الاخوان كيشوف عين الاول الفيديو وكيعكز، راه في وسط الفيديو الاخوان كنعطيو معلومات اللي خصك تضرب 5 سنين، 6 سنين، 10 سنين باش توصل عليها. طبعا. فهمتوني؟ معلومات مشفرة. هذاك اللي كاين، هادشي اللي كاين اخي ياسين. ما عمرت كنلونسيو المعلومات، كاين معلومات مهمة. كاين شحال من واحد كيلقى مشاكل. بس شوف، حنا كنعذروا الجميع، حنا ماشي كنحكموا، حيت كاين الناس كتبع، كاين الناس كتبع كتعمل عتافه عادية، عادي داكشي عادي بدون معلومات بلادين، كل واحد الله يعاونو. الانسان كيسحب له كلشي هكذا. ملي كندير لك انا فيديو كنهضر على شي perroquet ولا كنعمل لك شي vlog صغير، راه كنصيفط لك معلومة ما كتخرجش خاوي، ما غاديش تخرج خاوي نهائيا. كيف ما دابا شحال من واحد كيخاف يشري كوبلا عنده واحد اخر وعندها الاولاد، كيقول ما غاديش يوصلوا. يعني شحال من واحد. ها حنا دابا هنايا عملنا واحد vlog صغير مع الاخ ياسين، انا عطيتهم ليه، ها انتم خديتوا واحد المعلومة، عرفتوا بانكم شنو غادي ديروا، شنو هما المراحل اللي غادي تمشيو عليها، سواء انت غادي تبيع سواء انت غادي تشري. وكنتمنى الاخوان ديالنا التوفيق للجميع. كنتمنى اخي ياسين تلونسا ان شاء الله. ان شاء الله خوتي. يعني اللي بغى والله يدخل عندي يوفقك. la page ديالي، هي عندي la page فيسبوك ياسين كليلات بالعربية وقدامها ياسين كليلات بالفرنسيه. انا غنخلي لكم screen ديال ال page ديالو، اللي بغى يدخل عند اخ ياسين الله يعاونو، مرحبا. الله يسخر لكم مرحبا، الاخوان شكراً ديالنا. بزاف. وتحية للاخوان، تحية اخي ياسين. كنتمنى ان الكوبلا تمشي معاه يعني كيف ما بغيت انا وكيف ما بغى هو، وبالتوفيق اخي ياسين، وما نطولش عليك ان شاء شكراً الله. بزاف. الله يسخر لك اخي، بارك الله فيك. الله يعزك. تحياتي. شكرا.